عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم ان شاء الله جينا نديو شوية ديال الزيت عند الحاج الزهواني. معروفة المعصره ديالهم في طريق صفرو. هو والاخ ديالو عندهم معصره. بصراحة دابا تقريبا شي 5 سنين كناخذ من عندهم، داني الوالد عندهم وداك الشيء، كناخذ ديما الزيت. رائعة رائعة بزاف المشاهدين وجديده. يعني زيد نعاود لكم التفاصيل كلها في الفيديو. غتشوفوا كلشي في الفيديو المشاهدين، غير بقاو معنا ما تمشيو فين. هذا هو الزيتون المشاهدين. راني نقصت هذاك الصوت حيت كان الصوت بزاف كان ديال الماكن، نقصتهم شي شوية باش خليت لكم غير شوية الاجواء ديال المعصره. هي هذه المعصره ديالهم، ديال حمو الزهواني، الحاج حمو الزهواني. بصراحة عندهم هذاك الشيء رائع، الزيت ديالهم معروفة معروفة يعني على الصعيد الوطني معروفه. وعندهم المعصرات راهم كيجيبوهم بعض الخطرات في الاذاعة، وبعض الخطرات راه كيكونوا في الفلاحة ديال الصفرو وداكشي. المهم معروفين هما المشاهدين، والزيت ديالهم رائعة بزاف بزاف. انا كنمشي في الصراحة كنمشي ناخذها ديما. هاد العام حيت غالي الزيتون بزاف مشيت انا خديتها وصافي. الصراحة زوينة بزاف ورائعة بزاف بزاف المشاهدين. غير بقاو معنا غادي تشوفوا المراحل ملي كيدوز الزيتون والمعصره الحديثة والمعصره يعني التقليدية. هذه دابا هذه هي المعصره، يعني هذا هو المعصره ديال الحاج حمو الزهواني. هي هذه ما شاء الله داكشي عندنا غزال ونقي، والزيتون كيجيبوه من الضيعات. كيشريوه حتى في المنطقة اللي حنا فيها، كيمشيو يشريوه منا. تقريبا كياخذوا هما اللي كياخذوا الزيت ديال الضيعات، يعني ديال الاشجار اللي كاينين في المنطقة. معروفين هما كياخذوا الزيتون حتى في تيجيبوه تيديروه في الصنادق، ومن بعد غادي تشوفوا هذا الزيتون كله كيتنقى وكيتغسل وكيتحيد منه الورق عاد باش كيدخل يطحن. هانتوما غتشوفوا المراحل كاملة المشاهدين، غير بقاو معنا. حنا غادي نمشيو نشوفوا الدري غادي يخوي خراشي وغادي نشوفوا. المهم انا صورت لكم كلشي المشاهدين، غير بقاو معنا، صورت لكم مرحلة بمرحلة حتى يعني الوليدات ولا الناس الكبار بغات تشوف. راه رائع رائع ممتع بزاف كيفاش الزيتون، هذاك الزيت اللي كناكلو منين دايزه وكيفاش دايزه وكيفاش، يعني الاطفال راه خصهم يعرفوا هذا الشيء، راه هذا الشيء راه خصو يعرفوه مزيان حتى الكبار والصغار. دابا ها هي المعصره عرفتي ما شاء الله عندهم نقية. هذه الجهة باقي حتى مازال الزيتون ما دخلش بزاف، باقي ما استعملوش هذه الجهة. هكا لقيناها من النهار الاول فاش مشينا قبل ما نفيلمي، هكا لقيناها نقية وزوينه ومقاده. اصلا انت دابا غير الزيتون راكم عرفتوا الزيتون كيفاش، ولكن رائع بزاف. هنا كيتغسل وكيطلع مع هذيك تما كاين واحد شوية غتغسلو ياك، غتبغي تغسلو نعاود فيلمي صافي. شكرا بارك الله فيك. هذه المعصره الحديثة دابا ولا تتغسل الزيتون، دابا راه غيطلع باش يتغسل في الجهة الاخرى، عاد يدخل الماكينة باش يطحن، ومن بعد غادي يخرج للجهة يعني الجهة الاخرى. دابا هنا غادي يطلع هنا كنخويوه باش يطلع الفوق ويتحيد الورق. هانتوما غتبعوا المراحل كاملة غتشوفوها، انا راه صورت لكم كلشي. دابا كيطلع من هنا غادي نمشيو نصوروا الجهة الاخرى فين كيهبط هذيك الورق ديالو. ها هو شفتوا المشاهدين، هذا هو الورق ديالو كيهبط من هذه الجهة صافي، ومن بعد هو هذا ها هو كيتصفى، كيهبط الورق من هنا كيدخل من الجهة الاخرى كيمشي باش كيتغسل في الجهة اللي من هنايا. هانتوما غتشوفوا كيفاش كيتغسل صافي. هو هذا ها هو كاين الماء هنا وراه هذا الازرق، كاين الماء تما كيتغسل كيتخوى في هذه البلاصة هذه، هو هذا كيتغسل وكيدوز حبه حبه بلا ما دوز الورق معاهم صافي. ومني غادي ها هو كيتغسل كيهبط لتحت هنا، هذه حتى هي ها هي هذه من هنا كيطلع باش يطحن، كيتصفى الا بقات شي حاجة كيتصفى وكيطلع للجهة الاخرى باش يطحن. هانتوما غتشوفوا فين كيدوز. هذه بالنسبة للعصريه هذه يعني ماشي تقليدية، عاد تجي التقليدية من بعد صافي. دابا غادي غيطلع من هنا وغادي يدوز لهاد الماكينة هذه هي اللي كتعصرو، ومن بعد غادي تشوفوا يعني فين دايز باش تشوفوا الزيت فين غتخرج. غير تبعوا المراحل. ها هي دابا من هنا كيدوز باش كيتصفى، عاد يدوز الزيت للجهة الاخرى. هذه بالنسبة يعني العصرية الحديثه، يعني ماشي القديمة. دابا غادي ان شاء الله غادي ندوزو تشوفوا الزيت. ها هي دابا هنايا كيدوز هذيك سميتو باش كيتصفى. هذه هي الزيت ما شاء الله، عرفتي كي داير المشاهدين، رائع رائع بزاف. كاين الناس كيطحنوا هنايا ديالهم، هذه كاين اللي ما كيبغيش يتسنى بزاف كيدير هاد الماكينة كيطحن فيها باش كيسربي راسو. وبالنسبة للتقليديه راه خصو يبقى، لان ثقيلة هي وخصو يبقى بزاف. دابا الاغلبية كيديروا هاد الزيت هادي. انا واحد العام درتها رائعة بزاف السادة المشاهدين. هي هذه ما شاء الله، شوف اللون كي دايرة، عرفتي غزاله غزاله بزاف. هذا رزق ديال سيدي ربي سبحانه وتعالى، يعني رائع بزاف بزاف المشاهدين وممتع. هادشي ملي كتدخلوا يعني كتدخلوا كتشوفوا هادشي، ممكن تشريو الزيت وتديو معكم الوليدات يشوفوا هاد الطريقة باش كتخدم الزيت وكيفاش كتخرج، يعني راه رائع ممتع بزاف. دابا ان شاء الله ملي غادي نساليو من هاد ما شاء الله تبارك الرحمن، ملي غنساليو من هاد المعصره العصرية الحديثة غادي نمشيو للمعصره التقليدية اللي ديال الحجرة، كما كيقولوها ديال الحجرة. هي هذه دابا وريتكم مراحل ديال هذه هي الاولى، ومن بعد غادي نوريكم المرحلة الثانية. هذه المرحلة الثانية ديال المعصر، يعني اللي غادي تعصر تقليدي بالحجره. دابا كيديروها حتى هي هنا كتصفى كلشي، كتطلع من هنا. دابا حيت لقيناها ما خداماش، يعني صافي لاحو تما داكشي كيعصروه صافي، الورق كيتصفى هنا وكتطلع الزيتون اللي كيطلع لتما. ومن بعد غادي تشوفوا كيفاش عاوتاني الطريقة كيفاش كيتعصر عاوتاني التقليدي، يعني من ديال الحجرة. هي هذه ديال الحجرة، هو يعني كاين هنا كتدوز عليه هاد الحجرة هادي كيولي عجين. ومن بعد غادي ينزل لتحت، وانتم غادي تشوفوا كيفاش غادي ينزل صافي. دابا ها هو هذا العجين، شوفوا المشاهدين، هو هذا هو نزل من هنايا. دابا هذا هو الزيتون من هنا غادي يطلع، وغادي يطلع من هنا وغيديروه في هاد الحصاير، بحال الحصاير دايرين غيديروهم ويبقاو يحطوا وحده على وحده حتى كيعمروا هاد الشاريويات. عندهم بزاف ديال الشاريويات هادو كيمشيو نيشان، يعني خدمة يعني سهلة عليهم، ماشي بحال اللي كان قديم كان كيدوروا بالبغال وداكشي. دابا لا، دابا راه كيديروا يعني الخدمة مسهلة. دابا ها هما دايرينها هنا كتقدر باش كيعمروها. من بعد ما غادي يعمروها غادي يديروها في هاد ال chariot ويدوزوها لهاد الماكينة تبريسيها. ملي كتبريسيها في هذيك الماكينة ومن بعد هكا هي كتقطر من هنايا، شفتوها. دابا باقي غادي تمشي، عاد تمشي يعني غادي تدخل هاد ال chariot، غتدخل هنا، يعني غتبريسا هنا وغتخرج من هاد يعني من هاد التيويات. ها هما شفتوا المشاهدين كتقطر من هنايا. ومن بعد غادي دوز، يعني دوز نيشان في التيويات وتدوز عاد سميتو فين كتجمع. هانتوما غادي تشوفوا المراحل كاملة صافي. هي هذه ديال واحد السيد لقيناه كيعصرها، ها هو دابا كيعصرها. شوها هذه ثقيلة حيت ديال الحجرة، والاخرى كتسربي حيت عصرية، يعني ماشي تقليدية، هذه تقليدية. لقينا هاد الدري حتى هو يعني جايب الزيتون ديالو وهو كيبيع، يعني كيبيع هو في صفرو. شي نهار غادي نمشي لعندو ان شاء الله نصور وتشوفوه الزيت فين كاينه. راه هو قال لي غير اجي مرحبا بك، ان شاء الله راه غادي نمشي لعندو وتشوفوا صفرو وتشوفوا حتى الزيت فين كيبيعها وكلشي. هذا الحاج حمود زهواني ياك، تبارك الله عليه، راه الزيت ديالو رائع رائع المشاهدين. عرفتي شنو، تبارك الله عليك ما شاء الله، الزيت ديالكم رائعة. شكرا بزاف هاد الحاج، شكرا بزاف، بارك الله فيك. هذه هي المعصره ديالهم فين كاينه، كاينه بين فاس وصفرو، طريق صفرو. هذه هي طريق صفرو، الا طلعتو من فاس راه غادي دوزو عليها. هذه هي المعصره، كاينين المعصره ديالو، كاين ديال الاخ ديالو الفوق. هذا هو الحمو الزهواني، هي الاولى كاينه، هي هذه المعصره ديالو. الصراحة عندهم الجودة، الصراحة عندهم الجودة، وهذا الشيء زعما راه ديما كناخذها انا قبل ما ندير لا القناة لا والو، يعني ديما كناخذها. راه هي هاد الطريق، يعني اللي جا راه غادي يلقاها على الطريق، ما كاين لا داخل لا والو، كاينه على الطريق. اللي جا بين فاس وبغى يطلع لصفرو غيلقاها. صافي خدينا الزيت ديالنا، دابا حنا راجعين. بصراحة كيعجبني هاد المناظر المشاهدين، كيعجبوني بزاف بزاف. كتشوف الطبيعه، الزيتون، منطقة صفرو هي هذه، يعني كاين الزيتون على الجهد، كاين بزاف الزيتون، معروفة المنطقة ديال صفرو بالزيتون ديالها، حتى هي مكناس فاس، يعني هاد المنطقة معروفة بالزيتون ورائعة والجودة زوينة بزاف. صافي حنا دابا ان شاء الله قربنا، هبطنا كاع، خرجنا قربنا لفاس. هي اصلا المعصره كتفوتو غير شي شويه، كاينه ما بعيداش بزاف على فاس. حنا في الدخلة ديال فاس. فاس مدينة رائعة زوينة بزاف كما قلت لكم، كتسوقوا مرتاحين، الطريق خاويه، الطريق مصوبه، رائعة رائعه. يعني هذاك الضغط اللي كاين في المدن الكبار ما كاينش هنايا. الصراحة حتى الهدوء وبزاف ديال الحوايج. هذه هي طريق، دابا حنا غادي ندخلوا على هذه الطريق ديال المركب، اللي عارف فاس مركب. صافي غادي ندخلوا من المركب ونطلعوا على سميتو على الدار. هذه هي الزيت ديالنا اللي جبنا، ما شاء الله غزاله غزاله تقتل المشاهدين، ما نعاودش لكم، عرفتي رائعة رائعة بزاف. انا غادي نكبها لكم وتشوف اللون ديالها دابا، حيت مع الضوء ما كتبانش مزيان، ولكن رائعة، راه المذاق ما نعاودش لكم. بصراحة هي هذه. بالنسبة للثمن ديري ليها 70 درهم، بالنسبة للثمن 70 درهم هذا العام، حيت الزيتون ما كاينش بزاف. انا خديتها دابا من عنده ب 70 درهم صراحة، يعني جوج بيدويات ديال 10 ب 700 درهم خديتهم. هو هذا الزيت، شفتوا كي دايرة المشاهدين. انا ديما كناخذها على طول العام الصراحة، ما هاد العام ما درتش لان غالية، الزيتون غالي وما كاينش يعني شي حاجة، اللهم كنمشي نشريها من عندهم الا بقات مازال كما قلت لكم هاد العام شوية قليله. صافي هي هذه يعني الزيت ديالنا. نتمنى المشاهدين يعجبكم الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا في هذه المعصره الرائعة، ونتمنى ان شاء الله نشوفكم بخير وعلى خير. مع السلامة المشاهدين، وما تنساوش ليا ال j'aime والاشتراك، ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.